Salam alaikum, اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد لا فيديو concernant les instructions conditionnelles. Mais avant tout غادي نديرو واحد un petit rappel concernant les types de variables. Alors عندنا كيف ما قلنا la dernière آخر مرة كاين 5 types de variables: les entiers, les réels, les caractères, les chaînes de caractères et les types booléens ou les types logiques. Alors pour qu'on puisse introduire notre partie d'aujourd'hui, les instructions conditionnelles, on va commencer par une définition de les instructions conditionnelles. Alors, شنو هي instruction وشنو هي conditionnelle؟ instruction هي الأوامر، وconditionnelle كاينة فيها كلمة condition اللي هو واحد الشرط. نقدروا نفهموا من هنايا هو أنه ما يمكنش لينا نديروا واحد الحاجه الا ما حققناش هذاك الشرط. دونك عندنا واحد الشرط خصنا يفو لو فيريفي، ما نقولوا سي اون كونديسيون ا فيريفي. دونك اول حاجه كنبداو بها كيف ما ديما هي لا سانتاكس، ياك؟ دونك لا سانتاكس اي لا سويت اي لا سويفونت. دونك عندنا سي، ياك؟ عندنا واحد ليكسبرسيون. Alors, fancy. وهاد l'expression هادي كتكون une expression booléenne. Ça veut dire qui peut porter deux valeurs, soit vrai, soit faux. ياك؟ deux valeurs soit vrai, soit faux. ما قلنا في الفيديو الاخرانيه لي تيب بوليان يقدروا زعما نقدروا افيكتو ليهم دو فالور اللي هي فري ولا فو. دونك هاد لي زيكسبرسيون شنو يقدروا يكونوا بحالاش؟ ناخذ واحد ليكزامبل بحال نقولوا soit A un entier. Donc on va faire exemple. Soit A un entier. ياك؟ هذاك l'entier عطيناه on l'a affecté كتسمى هذه une instruction d'affectation. Donc affectation هي كتعطيها واحد لا فالور، بمعنى هذاك الكاس اللي كيف ما قلنا قبل، هذاك الكاس كيكون خاوي. دونك لا خاوي هي لا فالور باغ ديفو كتكون هي زيرو، il est vide. دونك ملي غتافيكتي ليه انافيكتي ليه بحال دابا لا فالور دونون لا فالور 2. دونك عطيناها 2 وغنديروا لا كونديسيون ديالنا او، ياك؟ شنو هو يكون هاد او هذا تيغالا ا ايغال 2، بمعنى سي نشوفوا لا كونديسيون الاولانيه عندنا في لا سانتاكس هي سي او، الوغ غنديروا لي انستركسيون كاينين الوسط. و او في هاد لو كا هذا عندنا شنو هو ا الا كانت ا ايغالا 2. دونك ديجا حنا عندنا ا ايغالا 2. دونك هذاك لو او ليكسبرسيون او شنو غيكون عنده في بحال قلتي شنو غتروتورني لينا شحال غتكون عندها في لا فالور ديالها؟ غتكون هي فغي. علاش؟ حيت لا كونديسيون ا ايغال 2 صحيحه. دونك ايغال هي كتفيريفي لنا واش صحيح ولا غلط. دونك دو تيب دو روتور ولا دو فالور دو روتور. دونك سوا فغي سوا فو بوليان. فهاد لو كا كتخرج لينا فغي، ياك؟ نعطيو واحد هذا او وندير لها او 1 اكسبرسيون 1 ونشوفوا الاكسبرسيون 2 ولا واحد التعبير اخر اللي هو ا ايغال ولا il est différent de 2. دونك ديفيرون شنو هي ديفيرون؟ هي هكذا كنديروا بوين ديكسكلاماسيون ايغال، ياك؟ دونك عندنا سي ا اي ديفيرون دو 2. واش ا ايغال زعما ما كيساويش جوج؟ إلا جينا نشوفو عندنا ا ايغال 2. دونك هادشي اللي قلنا راه غلط. دونك لو تيب دو روتور شنو هو فو.
وبالتالي هذاك l'instruction او هاد l'ensemble des instructions qui sont dans هاد le bloc هذا ياك ديال سي il va pas être exécuté بمعنى غتجي هذاك الكومبيلاتور غيجي يوقف لينا هنايا حد سي وغيصوتي لينا هادشي غيشوف داكشي هاد لا كونديسيون ني با فيريفيي دونك il va sauter ياك on va prendre un autre exemple prenons لنفترض شي واحد qui s'appelle أحمد ياك هاد أحمد ولا avant ça غادي نديرو A une chaîne exemple 2 ياك donc une chaîne de caractères دونك اون شين دو كاركتير وشنو نعطيوها اون فا لوي افيكتي كيف ما قلنا قبيلات كتكون في البدايه خاويه في وسط البروغرام من مورا هذيك ديبي اللي كنا قلنا قبل غنديرو اون فا لافيكتي واحد لا فالور لا فالور شنو هي احمد اوكي دونك في هاد لا كونديسيون هادي او اي فا بروندر كوا ولا نجيو اون فا لا تريتي ديريكتومون دونك نديرو سي A égale ou la différente de Ahmed supposons que عندنا كنبروغرامي واحد هذه ديال اللوغين بحال ديال هذا ديال فيسبوك دونك نفترض يكون هذاك لو مود باس هو احمد ديفيرون دو احمد ولا المود باس ديال بي سي alors si A est différent de Ahmed شنو غيدير لينا il va la rejeter donc هذيك la rejeter نخلي واحد un bloc d'instruction نقولوا لها alors I ياك فانسي دونك غادي يجي يشوف لينا أحمد A est égal à Ahmed A est différent de Ahmed لا لحقاش A est égal à Ahmed alors شنو غيدير لينا il va sauter ياك لنفترض أننا حنا ما درناش أحمد درنا بحال دابا نحيدوها ونديرو A موراها une autre affectation est égale à علي donc A est différent de Ahmed سي فغي حيت عندنا فيها علي ما فيهاش احمد في البدايه عطينا احمد دابا عطيناها علي نشوفوا واش اي ديفيرون دو احمد عندها علي دونك elle est différente de احمد donc il va exécuter les instructions qui sont dedans là dedans في هاد la condition ولا هاد le bloc ديال C il va l'exécuter une fois يسالي غيخرج الفانسي il va continuer le programme ديالو حتى يوصل لا فان c'est bon عندنا un autre type ولا ماشي un autre type ولكن بحال قلتي واحد لاجو une extension شنو هي كنقولوا سي عندنا سي ياك او alors I fin de si ياك هذه لا نورمال وكاينه لوطخ اللي قلنا هي سي او alors I شنديرو موراها sinon ça veut dire alors I2 حنا نديرو لها I1 I2 فانسي ياك الوغ هنا شنو كيقول لنا هنا في العاديه هي سي او بمعنى هذيك ليكسبرسيون الا كانت فغي ليكسبرسيون ادمي كتفيريفي لنا هذيك لا كونديسيون عندها واحد لا فالور فغي اون فا ابليكي اي نشوفو في لو دوزيام تيب هذا لو بروميي لو دوزيام تيب
هو سي او حتى هي بحالها الا كانت او elle vérifie ولا هذيك ليكسبرسيون او عندها واحد لا فالور اللي هي فغي، بمعنى داكشي اللي كنقولوا راه صحيح، لا كونديسيون كتوفر لنا داك الشرط، الوغ اي ان. الا ما كانش كيتوفر لنا داك او، لنفترض عندنا داكشي اللي لا فالور ديال او الي فوس، غلطه، فو، اش غيوقع؟ il va sauter هاد لي انستركسيون غيدوز لسينون، بمعنى سينون هي سي هذاك لا فالور او عندها لا فالور فو، ياك il va exécuter le groupe d'instructions ديال le deuxième bloc اللي هو i2. prenons un autre exemple، نديرو بحال دابا l'exemple ديال on prend un caractère، ندوزو على كاع لي types de variables. donc un caractère اللي سي، ياك نديكلاريوه، نديرو exemple هنا، ياك donc caractère و la valeur ديالو شنا هي، on va faire l'instruction d'infectation، donc اللي هي نديرو نعطيوه a صغيرة، ياك وغنديرو si c égal ياك نديرو لها بي. الوغ بحال دابا نديرو écrire، ياك سي إيكالا بي، داكشي اللي عندنا هنايا، ونديرو سينون écrire C est différent de B. Fin si. Ok. Donc أول حاجة غادي نجيو نشوفو. Donc عندنا C est un caractère. C on va lui affecter la valeur de A. نستوكيو فيه هذيك A. هذاك الكاس الخاوي غنديرو فيه A. Donc عندنا C égal B. واش هنا بحال قلتي كنسولو واش سي عندها لا فالور بي؟ لا فو. هاد الوغ ما غنديروش، on va sauter on va partir directement نمشيو نيشان لسينون. اش غيدير لينا؟ on va écrire C est différent de B. donc C في لافيشاج في l'écran شنو غيعطينا؟ عطينا هكذا B. Voilà, comme ça on va terminer notre vidéo. في الفيديو ان شاء الله الجايه اللي غنديرو فيها لي بوكل ونقدروا نزيدو شي حوايج اخرين. ميرسي.